والله الا حتى كيتقاتلوا، خاصنا نتكروا اصاحبي باش نقدروا اننا نديروا واحد الحاجة، وانت غادي تنكر. الامير كاس املو ما كيتنكرش نهائيا. شتا صاحبي سكوت. والله الا حتى فكرة اسطورية. والله مشكورة الغلاقه. زعما راه انت التنكر ديال الغوريلا. دابا صافي فهمت كلشي دابا. والله الا حتى فكرة اسطورية كاس املو. شكرا صراحة، رانا كاس املو رانا الواعر فيهم. يلا دابا نمشيو ندبروا عليهم. ما عرفتيش غديروا. يلا دابا نكروني دابا، يلا. مزيان. okay دابا نديرو لها بحال هكا. يلا نخرج شوية الماكلة ونديرو لها. ماشي واعر بزاف ولكن مزيان. ما خصوش يعرفوني بانني حقيقي، حيت انا راني يعرفوني. ولكن كاينه شي مشكلة صغيرة وهنا خص. انا هو الغوريلا. okay غادي نمشيو لهاد البحر الاسطوري. شكله ثلجي وقيله. انا اصلا بعدا ما مسوقش، نمشيو ليها اصلا. ايوه الغلوقه، هاد البلاصة هي بلاصة مناسبة. كاس املو بارك عليك اصاحبي. شناهي؟ الا باقي عاودتيها غنشويك في الغداء. يلا دابا هاني مستعد. يلا. وشتي الغلقه راه كنديرها. والله الا حتى انا واعر. كاس املو ياك ما تجرحتي. لا ما عليكش غلقه صيت ازرق. اي والله الا حتى انت مسخوط. الله يحفظك. دابا شكون نتوما واش كديروا هنا؟ وكان انت هو كاس تمنت. الحميره راه انا كاس املو. شوف انت ما بقاش تجي لهنا. حتى كون كنتي ملك الغابة حتى ما غتجيش نهائيا. وما عمركم غتجيو لهنا. واللي عامر بالشعر الخضر. ما بقاش تجي هنا حيت نتوما مجرد فشل الحمير. okay يا كاس املو راه غنمشيو دابا لواحد الجبل واعر. والله الا حتى انا متشوقة لهاد الجزيرة، كنشم ريحه انا ديك الريشة. يلا استسلم بل ما نحولك التواز ديال فلوس. انا راه الامير افلوس، كنقدر الكلشي صراحة. هي راسك كاس املو راه يلا نمشيو من هنا. شوف اصاحبي بارك عليك من التبريج، خلينا ندبروا على هذاك الامير افلوس. حيد من هنا خليني نكون معاك ظريف. نسيت اني نمشي لواحد البلاصة، راه خاصنا نمشيو دابا، راه خاصنا نمشيو. يلا بك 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 بك. ما عرفتش كنقول صراحة، ولكن السلام عليكم. انا سميتي كاس املو الواعر. انت وقيله هو كاس املو الشهير، الزبدة والخميره، زعما بشحمه ولا لحمه. ولكن بالعكس. صافي دابا صافي فهمتك، راه ما كاين حتى شي حاجة واعرة عندك، ولكن راه انت مجرد كاس املو. شوف السي الغلقه، شوفي كندير ليه. okay اذا انت بحالي ياك. وفي هاد البلاصة هنا فين كيتدربوا. وفين السيدات؟ درب مزيانه كاس الاملو. حل الغلاقه راه حنا كنمثلوا. واخا علاش ما ديرهاش انت يا نيت؟ كاع اصلا ما كنبيش انا نتدرب، عزيز علينا غير نهز داكشي خفيف. هذاك النيكس ديالي. 10 11 12. يلا الغلاقه الشوكولاتة. يلا يلا هرب بسرعة، يلا يلا يلا. هالغلاقة عطيني السروال. كاع اصلا ما كتلبس انت سروال. صافي ماشي مشكل. واخا غادي نمشي نشوف واش كاين. فين الامير ايفندو؟ لاباس عليك؟ هانيه ماشي مشكل. عندي لك رسالة من الامير افولوس. هاد الامير عاوتاني الله الا سمعت. صافي واخا غير هضر دابا. السلام عليكم الامير ايفندو، اسمح لنا بزاف اذا صدعناك، ولكن انت خصك تحضر معنا واحد الحضارة. الا حضرت هاد الحضارة تحتفل معنا بواحد العيد ميلاد اسطوري واعر، ما يوقعش داكشي. توقعت انك غتقول لا. شي حاجة واحدة اخرى. تقدر تخلي ليا؟ هما اصلا ما كيعطيوليش الماكلة. ها الغلاقه راه ما بقاش باقي بغيت نمشي داك افولوس عاوتاني. كل افولوس هما خايبين اصاحبي. ابلاتي يا كاساملو، راه هما اللي يسيطروا على جميع البلايص، راه خصك تمشي معاهم وتبدل الحوايج. اسمع الغلوقه تاع الستيلو ازرق، انا ما غاديش نلبس الحوايج، غادي نمشي بحوايج العادية. الامير كاساميلو هذاك اللي ما قدر ينقذ حتى واحد في العالم. سير فحالك، ما بغيتش باقي نشوف هذاك الوجه. صافي هاني هنا. ووهو صراحة ندمت علاش جيت لهاد البلاصة. فين كاساملو؟ راه توحشتك، لاباس عليك؟ الهانية كلشي بخير افولوس. وبعدا مزيان ملي جيتي معنا. تفضل تفضل، عندنا بزاف ديال الاكلات.